صحيح، الحمد لله، اليوم انتصار مهم، رجعنا صدارة الترتيب. نشكر الأولاد الكل على المجهود نتاعهم. ان شاء الله نكملوا ونقدموا المردود هذايا باكثر وباريحيه ان شاء الله. امين. الحمد لله. لا، ما نجاوبش، هذيك خدمتي، مانيش عامل مزية على الترجي، ماركي انا ولا غيري، كنا لمصلحة الترجي الرياضي التونسي. الحمد لله، l'effort ديما موجود وان شاء الله نكملوا على المنوال هذا. والله شو نقول لك، نكملوا نخدموا على رواحنا، نحاولوا نصلحوا الاغلاط نتاعنا، تجي نصلحوا في الربح في ambiance باهيه ان شاء الله. كما قلت لك، le plus important اليوم رجعنا الصدارة نتاعنا، باش نكملوا نخدموا في اريحيه. عندنا الوقت قدامنا، ان شاء الله نكملوا نصلحوا اغلاطنا ان شاء الله. كما قلت لكم، معناها مش غريب على الترجي، ça arrive تصير الاخطاء، لكن قوة الشخصية نتاع الاولاد وتاع الترجي بصفة عامه، رجعنا في المباراة، كملنا ال mi-temps الاول متقدمين. الحمد لله، هذاك l'essentiel. كما قلت، نحاولوا نصلحوا الاغلاط نتاعنا ونحن في الصدارة ورابحين. l'essentiel اليوم 3 points، الحمد لله. ان شاء الله نكونوا عند حسن الثقة ذي كالعاده، يعني كل مباراة ومباراتها. مازال عندنا الوقت توا، عندنا نهار راحه، بعد نخدموا نحضروا المباراة كما يلزم ان شاء الله.